الكلب ليك الكلب ذيك الكلب البيت متاعي يشد ياكله. باهي يشمنا في الكلب البيت نتاعك. انت علاش اضطريت بالمكتب؟ قلت المعلم باريني. معناها عليه قلت لها هكاك انت المعلم؟ حتى ضربت. كيفاه ضربتك هكاك هي؟ بالعصا. لا معناها من السنة الأولى. تقرا السنة الأولى أنت؟ ثانية. تقرا في السنة الثانية في المكتب. ها اضطرت. عليه؟ حتى نفك في الولاد ونزيدهم ونسرق لهم في المتاح. جاتك المعاون مش عملت لك؟ ضربتني. وانت ايش قلت لها؟ انا سابتها قلت لها بارينايك. هي قالت لي لما حوايجك كتبتك وبروح. ايش عملت انت؟ نعود لها. روحت؟ باهي. وبتاع الجارد زاد شو عملت لها؟ علاش طرت من الجارد؟ هذا بوك من كيف نسرق لهم في متاحهم ابوك. ايش عملت لك بتاع الجارد المعلم؟ ضربتني. ضربتك؟ قلت لها بارينيكم. تحكي بالرسمي؟ معناها انت اضطريت من السنة الأولى ومن المكتب؟ من الجارد؟ خاطرك سبيت